Donc نكملوا les questions. قال لك le capteur de température utilisé est un sourde PT100 symbolisé par une résistance. C'est un capteur résistif. الشيء تعطيوك لا ناتور ديالته هما راه قالوها لك. C'est un capteur résistif عنده RPT qui possède une linéarité représentée par la relation suivante. عنده واحد linéarité وقلنا لكم انه y تكتب على ax واحد لو فاريابل. وشنو هي هاد ax في الحقيقه هنايا؟ الا حنا هادشي ax حنا شنو هي في الحقيقه هاد x؟ هو هاد لابارتي هادي هي لابارتي اللي تتغير، هي هادي a هي 1 بلس a تيتا هي اللي تتغير، واحد زائد a تيتا هي x هي الفاريابل. مي r0 راه اي كونستون. فوالا قال لك افيك r0 عطاك r0 تساوي 100 اوم وعطاك a تساوي 3.19 أس ناقص 3 سيلسيوس اي تيتا لا تمبيراتور اون سيلسيوس اون دون او. هاد لا طونسيون باش ماليمونتي هاد لو بون نعطوك هي 5 فولت. فوالا لا بروميير كيسيون قال لك اكسبريمي يو بي تي، ها هي لا طونسيون يو بي تي هي هادي اون فونكسيون ديال او. ديما خصك تمشي للشكل وتدور على دوك الاشياء اللي عندك فيهم العلاقه. اون فونكسيون ديال او ار0 فين ار0 ها هي ار بي تي هي هادي. وقال لك او بي تي الا ما عرفتيهاش هما عطاوك التعريف ديالها. هي قال لك لا طونسيون او بورن دو ريزيستونس ار بي تي هي لا طونسيون او بورن ديالها. فوالا اش يبان لينا؟ تيبان لنا سي ان ديفيزور دو طونسيون اللي بغينا نخدمو. دونك نابليكيو هادشي. فوالا حنا حاولنا نكتبو هاد الشيما هنا باش تبان لينا. وهادي هي لا طونسيون اللي تنقلبو عليها هي لا طونسيون يو بي تي. يمكن ما عقلتش مزيان يو بي تي. دونك تنديرو ان ديفيزور دابخي لو ديفيزور دو طونسيون فإنه يو بي تي اش تساوي هاد لا ريزيستونس هادي المقابلة لا طونسيون اللي هي بعدا او في ار بي تي على لا سوم ديال ريزيستونس هي ار بي تي بلس ار زيرو. وراني حنا هما قالوا لينا بديرها ار بي تي. ار بي تي عطاونا تتساوي واحد الحاجه، قال لك تتساوي ار زيرو واحد زائد ا تيتا ياك. نشوف واش هي نيت. فوالا دونك تنعوضو دونك تولي يو بي تي تتساوي او فوا ار زيرو فاكتور ديال 1 بلس ا تيتا على R0 1 plus A θ بلس لأنه هذه في الحقيقة ما هي إلا R PT بلس R0. دونك تنشوفو R0 هنا و R0 هنا ممكن نعملو بها. دونك حنا باش نسامبليفيو شوية حنا غادي نديروها فاكتور، نديرو R0 فاكتور بتمشي من هنا هاد R0 بتمشي من هنايا وهنايا بتمشي بتبقى واحد باش نسهلو علينا المأمورية. دونك وتلاحظوا انه R0 هنا وهنا ضرب ممكن نسامبليفيوها ببساطة. دونك تتبقى يو بي تي ما هي إلا او عامل لواحد زائد ا تيتا سور واحد زائد ا تيتا زائد واحد، وهاد واحد مع هاد واحد هي جوج زائد ا تيتا. فوالا تنظنو هادي هي لا ريزولتا. دونك نكملو. قال لك الكيسيون 2 قال لك اكسبريمي في اون فونكسيون ديال او. فين هي لا طونسيون في؟ ها هي لا طونسيون في اكسبريميو في اون فونكسيون ديال او ار0. فوالا احنا درنا ديك الشيما. تيبان لينا كذلك انه ديفيزور دو طونسيون اللي بينا نديرو. دونك تنقولو في اش تساوي؟ في تتساوي او هاد لا طونسيون او فوا لا ريزيستونس المقابله لفي هي R0 على R0 بلس R0. دونك هي او
fois R0 على R0 plus R0 هي 2 R0. تلاحظوا واحد التبسيط R0 R0. دونك فينالمون راه V ما هي إلا E sur 2. فوالا احنا لقينا V en fonction ديال E. دروكا قال لك لا كيسيون 3 قال لك اون ديدوير ليكسبرسيون دو U تيتا. شنو هي U تيتا؟ هي هاد لا طونسيون اللي قلنا لك، هي هاد لا طونسيون هادي، هي هاد لا طونسيون هي U تيتا هادي. قال لك اون فونكسيون ديال او وديال ا و تيتا. ا و تيتا هي هاد التعبير هنايا، حيت ار زيرو غادي تحيد. فوالا حنا غادي نشوفو داكشي اللي قالوا لينا غير من جانب الاشاره، انه هنايا فهاد لو بوين هادي، فهاد لو بوين هادي راه هي او بي تي، وفهاد لو بوين هادي راه هي في. دونك او تيتا هي باش تبان لينا او تيتا راه هي هاد لا طونسيون اللي تكون عند السهم. السهم شتي عند السهم هي او بي تي موان في. انت هادي هي عقل عليها باش نقادوها ونخدمو بها. دونك تروازيامون قال لك نكالكوليو اي تيتا. حنا قلنا انه او تيتا ما هي الا او بي تي موان في. ياك هاد القضيه حنا متفقين عليها. دونك تنعوضو، انت تساوي هي او بي تي هي او فاكتور لواحد زائد ا تيتا على جوج بلس ا تيتا موان في. ندير الموان هنايا. دونك اش نشوفو هنا في باردون شنو هي في؟ في راه هي او سور دو، او سور دو. دونك تلاحظوا ديك سميتو، تلاحظوا او عامل مشترك سي ان فاكتور كومون. دونك تنعملو بها عامل الواحد زائد ا تيتا على جوج بلس ا تيتا موان ان دومي. دونك هادشي تيساوي او عامل هادشي بالينا غادي نديرو فاكتور، غنديرو لو ميم دينوميناتور. دونك غادي يكون لو ميم دينوميناتور هو 4 زائد جوج ا تيتا. كي درنا ليها هاد جوج ضربناها، جوج ضربناها في جوج زائد ا تيتا ياك. دونك جوج غادي نضربوها هنا، وهاد ليكسبرسيون غادي نضربوها الفوق ياك. هادشي باين. واخا يلا نكملو. غادي نحصلو على جوج زائد جوج ا تيتا ناقص جوج ناقص ا تيتا. تسد القوس. تلاحظوا انه ناقص جوج مع جوج باه تمشي. هادي بتولي او فاكتور ا جوج ا تيتا ناقص ا تيتا هي ا تيتا على 4 بلس جوج ا تيتا. طيب لي جوج 4 وجوج ممكن نعملو بواحد جوج، بحنا بتولي او على جوج بتولي ا تيتا على جوج زائد ا جوج. دونك في الاخر راه اي تيتا ما هي الا او سور دو ا تيتا سور جوج بلس ا تيتا ياك. فوالا حنا لقينا ليكسبرسيون. دونك فينالمون راه او تيتا تتساوي او سور دو فاكتور ا تيتا sur 2 plus a تيتا. فوالا جاوبنا على la question 3. La question 4 قال لك dans la plaque de température comprise entre 0 Celsius et 100 Celsius, on admet que la tension VC est liée à θ par la relation simplifiée suivante. VC تساوي 3R3 sur R2 fois EA sur 4 θ. On veut que VS soit égal à 5 volts pour θ égale 100 Celsius. Calculer le rapport. Ça fait d'ailleurs bien بلا ما نكالكوليه